السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بالجميع وتحية إليكم من جديد. برنامج اليوم هو برنامج مهم موجه خاصة إلى الإخوة والأخوات الفائزين بالقرعة الأمريكية لسنة 2025. إذن هناك نقاط مهمة سوف نتطرق لها في البرنامج، ولا بأس إن استفدتم من البرنامج أن تقوموا بمشاركته مع الأصدقاء والأحبة، هذا كله لكي تعم الفائدة. ولا تنسوا أن تشتركوا في القناة. إذن هناك تساؤل مهم يطرح من طرف بعض الفائزين والفائزات: هل في حالة لم نتوصل برسالة الموعد والمقابلة هل يحق لنا إرسال استفسار إلى مركز كساسي بالولايات المتحدة الأمريكية؟ وبالطبع الطارحون للتساؤل هم في كلتا الحالتين. هناك الحالات التي أرقامها صدرت في النشرة أو النشرات الشهرية، سواء لنشرة أكتوبر ونشرة نوفمبر، وهناك حالات أخرى لا زالت لم تصدر أرقامها في النشرات الشهرية، وكذلك هم طارحون لنفس التساؤل المطروح من طرف الذين صدرت أرقامهم في النشرات الشهرية. إذن هنا سوف نجيبكم يعني بالواضح وبصريح العبارة. بالطبع هناك فائزون وفائزات معنيون بالتوصل برسالة الموعد والمقابلة بحكم أن أرقامهم صدرت في النشرات السابقة، سواء نشرة أكتوبر ونشرة نوفمبر، يعني التي قمنا بتنزيل برنامج عنها يعني قبل أيام قليلة. وممكن أن تقوموا بالعودة إلى هذه البرامج لكي تستفيدوا أكثر وأكثر، ولكي تعرفوا هل أرقامكم صدرت في النشرة الأولى لأكتوبر والنشرة الثانية لشهر نوفمبر. إذن بالنسبة للمؤشر الذي يوضح لنا أن الفائزين والفائزات سوف يتوصل أو تتوصل برسالة الموعد والمقابلة هو إصدار الأرقام في النشرات الشهرية. وأكيد بعد إصدار أرقام الفائزين في النشرات الشهرية، هنا ممكن لهؤلاء يعني الفائزين أو الفائزات أن يتوصلوا برسالة الموعد والمقابلة. ولكن هناك تساؤل مطروح عن في حالة أنه تأخرت علينا هذه الرسالة، أي رسالة الموعد، هل يحق لنا أن نتواصل مع مركز كساسي بالولايات المتحدة الأمريكية؟ هنا سوف نؤكد لكم بأنه يحق لكم أنتم فقط أن تقوموا بإرسال استفسار إلى مركز كساسي بالولايات المتحدة الأمريكية. في حالة أنه رسالة الموعد تأخرت عليكم بعد إصدار رقمكم في النشرة الشهرية ولوحظ هذا واتضح لكم ملموسا وتأخرت عليكم رسالة الموعد، ممكن لكم آنذاك أن تشتغلوا على إرسال استفسار إلى مركز كساسي على الفور كإجراء استباقي. ونؤكد في حالة أنه الموعد أو رسالة الموعد تأخرت عليكم لفترة طويلة، لا ننصح بإرسال استفسار ما بعد إصدار يعني رقمكم في النشرة مثلا بعد أسبوع أو أسبوعين. لازم أن ننتظر ريثما يحين الدور عليكم. وبالطبع الاختلاف موجود في التوصل برسالة الموعد والمقابلة ما بين فائز وفائز آخر وفائزة وفائزة أخرى، هذا كله بالطبع ما بعد إصدار أرقامكم في النشرة. لازم الانتظار والتريث والصبر بالطبع، والانتظار هنا في هذه الحالة هو سيد الموقف. ثم ننظر إلى الموقع الذي سبق ذكره ووضحناه لكم، أي موقع نتائج الفوز السابقة. هذا الموقع هو الذي سوف تتوصل فيه برسالة الموعد والمقابلة. إذن في حالة التأخير، وهنا نؤكد، دخلتم إلى الموقع ولم تجدوا رسالة الموعد، إن شاء الله خير، ممكن أن تشتغلوا على الإجراء الاستباقي لإرسال استفسار إلى مركز كساسي بالولايات المتحدة الأمريكية لمعرفة مكامن الخطأ، ولكي تعرفوا
لماذا تأخرت عليكم رسالة الموعد؟ وهذا الاشتغال أو هذا الإجراء الاستباقي كإرسال أو مراسلة كساسي بالولايات المتحدة، متى ممكن أننا نشتغل عليه في حالة أنه هناك تعطيل وتأخير يتعلق بالتوصل برسالة الموعد والمقابلة؟ ولا ننصح بإرسال الاستفسار إلى كساسي في الوقت المبكر، أي أنه لازم الانتظار لأسابيع. عندما نجد بأن رسالة الموعد قد تأخرت علينا في هذا التوقيت، يعتبر بأنه يحق لكم الاشتغال على الإجراء الاستباقي، إرسال آنذاك استفسار إلى كساسي، وإن شاء الله سوف تتم أموركم تمام وبخير بدون عرقلة بدون مشكل. وكذلك نؤكد على الذين هم طارحون للسؤال عن التوصل برسالة الموعد والمقابلة وأرقامهم لم تصدر بعد في النشرات، هنا سوف نجيبكم. لازم الانتظار ريثما تصدر أرقامكم في النشرات الشهرية، ممكن من بعد أن تقوموا بمراسلة مركز كساسي بالولايات المتحدة في حالة أنه تأخرت عليكم رسالة الموعد والمقابلة، مثلكم ومثل الركب السابق من الفائزين الذين صدرت أرقامهم سابقا في النشرات الشهرية. إذن أنتم لا يحق لكم إرسال استفسار إلى مركز كساسي بالولايات المتحدة. متى ممكن لكم ذلك؟ عندما يصدر رقمكم في النشرة الشهرية، هذا مؤشر يوضح لنا بأننا سوف نتوصل برسالة الموعد والمقابلة. وفي حالة ما بعد إصدار أرقامكم في النشرة الشهرية ووجدتم بأن هناك تأخير في التوصل برسالة الموعد والمقابلة، آنذاك قوموا بالإجراء الاستباقي الذي وضحناه لكم لكي تلحقوا بالركب السابق من الفائزين الذين ممكن إن شاء الله مستقبلا يتمموا إجراءاتهم بخير وسلام بدون مشكل وبدون عرقلة. إذن نؤكد من جديد لتصحيح المفاهيم لدى بعض الفائزين الذين يريدون إرسال استفسار إلى مركز كساسي بالولايات المتحدة. بالطبع سوف نجد بعض المتابعين لديهم الفهم السريع والفهم الدقيق، بالطبع يأخذ المعلومة بكل انسيابية بكل سلاسة، ولكن هناك بعض الفائزين ممكن أنه يريد التأكيد والتكرار لكي يتبين له أو تتبين له جميع المعلومات بشكل واضح. إذن كل من تأخرت عليهم رسالة الموعد فعليهم الاشتغال على الإجراء الاستباقي المهم، وهو التواصل ومراسلة كساسي، أي أنه على المعنيين بالأمر أن يرسلوا الاستفسار في الوقت المناسب. وعندما نؤكد على الوقت المناسب، هو أن إرسال الاستفسار لازم إرساله في حالة أنه الفائز أو الفائزة وجدوا بأنه أرقامهم صدرت منذ فترة طويلة وللأسف لم يتوصلوا بالموعد والمقابلة. هؤلاء هم الذين يحق لهم وفي الوقت المناسب إرسال استفسار إلى مركز كساسي، أي مركز كنتاكي بالولايات المتحدة. بالطبع مراسلة كساسي سوف توضح للفائز أو الفائزة كل ما هو غامض بشأن سبب تأخر رسالة الموعد، وأكيد كساسي يأخذ جميع استفسارات الفائزين بعين الاعتبار بدون استثناء. وعندما يتوصل كساسي باستفساراتكم ممكن أنه سوف يجيبكم على الفور، وممكن أنه يحدد لكم الموعد قبل التوصل برسالة الموعد بالموقع الذي سبق ذكره. نؤكد على الموقع الذي وجدتم فيه سابقا نتائج الفوز التي تخصكم، لأنه رسالة الموعد والمقابلة لا نتوصل بها عبر الإيميل الخاص بنا، بل نتوصل برسالة الموعد عبر الموقع الذي وجدنا فيه سابقا نتائج الفوز. هذا بالطبع للتصحيح ولتصحيح بعض المفاهيم لدى بعض الإخوة والأخوات الفائزين بالقرعة الأمريكية لسنة 2025. أما عن مراسلة كساسي بالولايات المتحدة، فالطريقة التي ممكن لنا أن نشتغل عليها لإرسال هذا الاستفسار لازم
أنكم ترسلوا الاستفسار باللغة الإنجليزية عبر البريد الإلكتروني التابع لمركز كسسي بالولايات المتحدة، والذي يستقبل استفسارات الفائزين بالقرعة العشوائية الأمريكية لسنة 2025. ونؤكد وننصح دائما بأن إرسال الاستفسار لازم إرساله يعني في الوقت المناسب، ووضحنا لكم هذا تكرارا عبر هذا البرنامج. أتمنى أن تكون هذه النقاط واضحة. عن فحوى يعني هذا الاستفسار الذي سوف نرسله إلى مركز كسسي بالولايات المتحدة الأمريكية، مفاد الرسالة هو أن رقمي صدر في النشرة منذ فترة، ولا زلت لم أتوصل برسالة الموعد والمقابلة. هنا كما سبق الذكر كسسي سوف يأخذ استفساركم بعين الاعتبار، وسوف يجيبكم على الفور بدون تعطيل بدون تأخير، وبالطبع سوف يوضح لكم بأنه لازم الانتظار بعض الشيء، وممكن أنه يحدد لكم الموعد قبل يعني التوصل برسالة الموعد والمقابلة. إذن الإجابة إن شاء الله سوف تجدوها بأنها تخدم مسار إتمام الإجراءات إلى الأخير، أي أن كل فائز منكم بالطبع لديه ترقب وتطلع على ما بعد إصدار رقمه في النشرة الشهرية، وكل فائز منكم صدر رقمه في النشرة كذلك نؤكد بأنه إن شاء الله سوف يتوصل برسالة الموعد والمقابلة. ولكن هناك بعض الإخوة ممكن رسالة الموعد تتأخر، لهذا مراسلة كسسي في الوقت المناسب سوف تسير بكم إلى بر الأمان، وسوف تخول لكم يعني الحصول على الموعد في الوقت المناسب لكم. بالطبع لأن هناك السفارات الأمريكية تشتغل بنظام، كل سفارة تشتغل بشكل في بلد باسمه، وبالطبع عندما تتوصل بملف المعني بالأمر هناك تنظيم يعني للمقابلات إلى غير ذلك من الأشياء. هذه الأشياء كلها تدخل في صلب التوصل برسالة الموعد والمقابلة. وممكن المدة المنتظرة سوف نحصرها في التنسيق الذي هو ما بين كسسي والسفارة الأمريكية لأجل تلبية متطلبات الحصول على الموعد في أقرب وقت ممكن. إذن كل من تأخرت عليهم رسالة الموعد والمقابلة إن شاء الله خير، نستبشر خيرا في المستقبل القريب، واعلموا بأنه سوف تجدوا الإجابة المقنعة من طرف كسسي لكم للتوصل بالموعد، وإن شاء الله سوف تتمموا الإجراءات في أقرب وقت ممكن، ولا داعي للقلق. إذا وضحنا لكم كل النقاط التي لديكم فيها تساؤل عن مراسلة كسسي بالولايات المتحدة، وكذلك وضحنا لكم الوقت المناسب لإرسال استفسار إلى كسسي وطريقة إرسال استفسار إلى كسسي. ونؤكد على نقطة مهمة بأن القرعة العشوائية الأمريكية لسنة 2025 لا زالت في بدايتها، وإجراءاتها إن شاء الله أي إجراءات استقبال الموعد والمقابلات سوف تبدأ في شهر أكتوبر المقبل من سنة 2024. وبالطبع نؤكد بأن المواعيد والمقابلات والنشرات الشهرية سوف نجدها مسترسلة في الأشهر المقبلة، ونتمنى لكم جميعا التوفيق. وفي حالة أنه لديكم أسئلة تتعلق ببرنامج اليوم أو أي برنامج في القناة، فلا بأس أن تقوموا بوضع تعاليق كأسئلة عبر القناة، وسوف تجدوا الإجابة عبر البرنامج المعروف في القناة برنامج أسئلة وأجوبة، لأنني لا أستثني منكم أحدا. وأتمنى من الإخوة والأخوات الذين لا زالوا لم يشتركوا في القناة أدعوكم للاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصل إليكم كل جديد. ولا تنسوا أن تدعمونا دائما باللايك لكي نصل إلى أكبر نسبة من المشاهدة. وبالنسبة للقناة محتواها كامل وشامل عن الهجرة والمهاجر إلى الولايات المتحدة الأمريكية بشكل عام وكتعريف. وأود أن أشكر جزيل الشكر كل الإخوة والأخوات الذين يقومون بوضع تعاليق محترمة بالقناة. مرحب بكم جميعا بأسمائكم، وإلى لقاء قريب بإذن الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.